هاي شيف، نروحوا نشوفوا واش نسحقوا في le dessert نتاعنا اللي هو بالوزا. البلوزة تاعنا نسحقوا نشا، نسحقوا مزهر، سكر، الحليب، مارغرين صول، ونسحقوا des fruits secs كيما نحبوا حنايا. كيما نحبوا، واش كيما نحبوا. عندنا؟ واش c'est عندنا. mélange نخلطوا. حتى لو كان شوية كاوكاو، c'est pas important، d'accord؟ voilà، هكاك شيف. اه. شوية كاوكاو ولا واش كاين نقدروا. انا كون في رمضان صرفت شوية وجبت. هاي. donc تعطيني شوية مارغرين برك صول باش مارغرين صول، مارغرين نتاعنا البنينه الخفيفه. باش نحمر شوية les fruits secs تاعنا. entre-temps هنايا نوجدوا شوية برك، ماشي بزاف. entre-temps نوجد في البارد، نحط pour cette quantité نشا. 3 cuillères تاع نشا. Pour 2 cuillères تاع سكر، ça dépend، يحبوا bien مسكر زيد. الحليب البارد. الحليب كلش بارد في بارد. وشوية مزهر. donc هكا نخلط بارد في بارد. باش هكا ما يتعجنوش، ما يجوش les grumeaux، ما يجوش les، voilà. ومن بعدك نحط فوق النار. ونبدا هنا نخلط les fruits secs، نحمرهم بعقلي ونبدا نعس في la crème تاعنا حتى تطلع. حتى تطلع. كي نشوفها شوية ثقيلة ça veut dire c'est bon. Donc هنا نستناها تسخن. حتى تسخن. Les fruits secs نتاعنا déjà راهم بداو ياخذوا بداو ياخذوا la couleur. La couleur. Et le goût. ومن بعدك بداو يطلقوا الريحة تاعهم. زيد لهم شوية تاع مزهر، voilà. باش هذاك المزهر يلم هذيك المارغرين وباش ما يجيونيش. صرات لي كيما الزيتون، ماذا بيا نروح هكا نجبد. نعسك انا. ناكل حبه. نعسك باش تخلفيه هنا، نعسك ان شاء الله تصوم رمضان كاع هذا. نزيدوا شوية السكر لداخل. السكر باش يجيوني عباك les fruits secs، soit يجيونا مالحين soit يجيونا نحبوا مالحين السكر. mais comme c'est un dessert اليوم نسكرهم شوية، غير نشوف السكر بدا يدخل وبدا يروح ما يوليش حبات هكا، نحيهم de côté باش نديكوري بهم. Voilà. عطاو لهم منظر حلو. منظر شباب. خليهم يبردوا باش يريحوا bien مع المارغرين كي تكون فوقهم. ومن بعدك مازال تسحقها المقله؟ لا لا. صحيح. خاف عليك تتحرقي. هاي. تعبك راحة شيخ. يعيشك يعيشك. وهكذا نخلطوها بعقلنا ونمسروا انا وياك حتى تولي crémeuse. خذ راحتك. Donc باش نستناو la crème نتاعنا حتى تطلع وتشد روحها، ومن بعد نشوفوا في الاخر كيفاش راح يولي le dessert نتاعنا. Voilà donc هاي شاف، رانا نشوفوا طلعت la crème. طلعت la crème تاعنا ريحتها طلعت هايلة وتهبل، والريحه ما نحكي لكش تهبل. واش كاين واحد l'astuce علمتها لك الا نسيتيها؟ فكرت شوية، قلت كاين كريم باش ما ديرناش la croûte. ها ça y est زيدوا لها شوية la margarine sole. قلت لك نحفظ الدرس تاعي ما تخافش. هاك voilà juste نزيدوا لها شوية باش تتحل Noisette. Donc هاي ليك. ليك برك كيفاش زعما نديرو ال dressage تاعها. اها، استنى نشوف. crémeuse. اوه واو، donc نحط لك ديالك، نحط لك شوية من تحت باش كي ماشي تاكلي fruits secs ومن بعد تلحقي لتحت وما تلقايش. ما تلقى والو. ما تلقاي والو. Donc نحكم نفرغ بعقلي. نعملوا شغل des étages هكا، les fruits secs يحطوا. تحت و la crème نتاعنا في الوسط. Voilà. ونزيدو نزينوها من الفوق. نزينوها des fruits secs وما تخافيش ديري croûte parce que درنا لها. يعطيك الصحة، vraiment dessert حلو وبنين وسهل، شوية نشا، شوية السكر، شوية حليب، شوية les fruits secs bien sûr، شوية مارغرين. وشوية هكا هو ال dessert نتاعنا واجد. هاو ال dessert تاعنا واجد، حاضر صادر، c'est bon.